كان ياما حيكون، ولا يحلى المرح والسرور إلا بذكر الرسول صلى الله عليه وسلم. البحر المالح. ذات يوم عاش أخوان في قرية واحدة. كان الأخ الأكبر فاحش الثراء، أما الصغير فكان شديد الفقر. أحدهما كان ينفق أمواله ببذخ شديد، أما الآخر لا يملك قوت يومه، ولا يوجد لديه ملابس مناسبة حتى يرتديها، وكادت عائلته تموت جوعا نظرا لضيق حاله. وذات يوم قرر أن يطلب العون من أخيه، وقال له: أخي، إن أبنائي يتضورون جوعا، أقرضني بعض المال لأشتري لهم الطعام. فقال الأخ: أنت تطلب مني المال دائما، لن أعطيك شيئا، اذهب من هنا. شعر الأخ الصغير بالحزن بسبب هذا وانصرف. وفي طريقه قابل رجل عجوز يحمل حزمة من الخشب، فقال له: انتظر، تبدو ثقيلة، سأساعدك. فقال له: أشكرك. ثم قال له: ماذا بك؟ يبدو عليك العجز. قال: أشعر بالعجز، عائلتي جائعة، ولا أملك لأشتري شيئا ولا طعاما لأي أحد منهم، أنا يائس، ماذا ترى؟ فقال الرجل: فهمت، سأساعدك. إذا حملت حزمة الحطب للمنزل سوف أعطيك شيئا يجعلك غنيا. حمل الرجل حملة الخشب وتبع العجوز إلى منزله، فشكره العجوز وقال له: أتمنى لك كل الخير. وأعطاه العجوز قطعة كحك، قال: خذها واذهب من هنا، وسوف تجد 3 أشجار برقوقة في الطريق، خلفهم سوف تجد تل، إذا أمعنت النظر سوف ترى كوخ صغير، وسوف تجد 3 أقزام يحبون الكحك، وسوف يريدون أن يشتروا منك هذا الكحك. بعه ولا تطلب أموال، بل أطلب مطحنة حجرية. نفذ الرجل تعليمات العجوز حتى وصل للأقزام، وقالوا له: سوف نشتري الكحك. فقال: حسنا، سوف أعطيه لكم، ولكن أريد المطحنة الحجرية في المقابل. فقالوا: موافقون، ولكن احذر، إنها ليست عادية، وسوف تحقق لك ما تتمناه، وما أن تنتهي غطيها بمفرش أحمر حتى تتوقف. أخذ المطحنة من الأقزام وذهب إلى منزله، فرأى زوجته وأبنائه يتضورون جوعا، فطلب من زوجته أن تضع مفرشا على الأرض، وطلب من المطحنة إعطاءه الكاري، ثم غطاها بالمفرش، ثم طلب الأرز وأكل الجميع حتى شبعوا. كل يوم كان الأخ يطحن ما يحتاج إليه من دقيق وعدس وحبوب، ثم يأخذ كل شيء ويبيعه في السوق، فجنى أموالا كثيرة حتى أصبح شديد الثراء، وبنى منزلا كبيرا له ولأسرته، واشترى لهم كل ما يحتاجونه، وأصبح الجميع سعداء ما عدا الأخ الكبير الذي شعر بالغيرة من أخيه. واختبأ الأخ الكبير في منزل أخيه حتى يكتشف السر، وسرعان ما عرفه. وفي اليوم التالي سرق المطحنة وقرر مغادرة القرية مع أسرته. وعلى مقربة من القرية كان هناك شاطئ، وركب القارب إلى جزيرة، وفي الطريق قال للمطحنة: اهدني الملح. وبدأت المطحنة على الفور تنتج الملح، ولكنه لم يعلم كيف يوقفها، فاستمرت في إنتاج الملح حتى زاد الوزن على القارب وغرق بكل من فيه. لو لم يكن يغار من أخيه لعاش الأخ الأكبر في سعادة. لذلك علينا أن لا نغار من أحد، ونسعد دائما بما لدينا. انتهت قصتنا لهذا اليوم، أتمنى أن تنال إعجابكم. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. إذا أعجبكم الفيديو اضغطوا لايك.